As you enjoyed the video, press like, share it, and subscribe to the channel to catch every new release. رمضان في حارة عم جميل، الحلقة الثامنة. ما تنسوش الإعجاب بيفرق معانا كتير. للفن عنوان. ايه ده يا كريم؟ كل ده بتعمل الشغل اللي في ايدك؟ انا متعودة تخلص لي الشغل بتاعي، ولا ايه يا كيمو؟ حاضر يا ستي ولا يهم. الا بقولك ايه يا كريم، ايه رأيك في ستايل اللبس ده؟ انا حاسة ان هو حلو قوي، شكله لطيف، اول ما شفته عجبني على طول. تصدقي يا مي، من ساعة ما جيتي وانا لافت نظري قوي الطقم اللي انت لابساه ده. انا من زمان قوي بقنع ملك، لكن للاسف هي مش راضيه بالستايل ده. ايه ده بجد يا كريم؟ بالعكس، ده ستايل حلو جدا ومختلف عن اي ستايل تاني. اللي بقولك ايه يا كريم، انت هتفطر فين النهارده؟ انا هفطر النهارده بره، لان ملك عندها شغل قوي كتير النهارده. يعني راح افطر بره، اتصرمح عند واحد صاحبي، يعني هتصرف، هشوف اعمل ايه. بدل ما تشوف حته تفطر فيها، تعالى نفطر سوا. ما تخافش، انا مش هقول لملك، الكلام ده هيبقى بيني وبينك بس، وكده كده انت هتكون قاعد فاضي وانا كمان هكون فاضيه. ها، قلت ايه؟ حقيقي مش عارفه اقول لك يا مي، على العموم هحاول. ما بقولك يا اخي، الراجل اداكي البطاخه دي بكام؟ يا ساتر يا رب، هو يا اختي سبتي كل النسوان اللي في السوق وجاي تسأليني البطيخة دي بكام؟ ب5 جنيه، ب5. اصله عمل لي تخفيض وانت الصادقة. انت بتخمسي في وشي يا اختي. ما انت يا اختي اللي راشقة في البطيخة اللي انا جايباها هتخرميها بعينك. الا قولي لي يا بنت، انا شفت وشك فين قبل كده؟ بشبه عليكي. مش انت يا بنت اللي شغالة عند الست الغنية دي هي وجوزها؟ يخ، هو انت تعرفيني؟ ده صحيح، انا بشبه عليك انت كمان. هو انت ناس ساكنة في نفس العمارة؟ انا ساكنة معاهم في نفس العمارة، بس دول ناس كبارة قوي. ده هي مذيعة يا اختي، وجوزها موظف بنك، لازم يجيبوا كل الحاجات اللي معاكي دي. اسم الله اسم الله. ايه ده يا اختي ده وده ايه؟ كل دي حاجات يا قلبي يعني. وبصلي في البطيخة اليتيمة اللي انا جايباها. وجيت الحق يا اختي، ده ناس كبارة قوي، ده عندهم شيء وشويات يا اختي. عندهم ايه يا بنتها؟ يا اختي ده عندهم شيء وشويات، ايش تفتيك، وش بربر جبنة، وش تفتة، وإيش اسكالوكا. ما تفتحنيش يا اختي، ما تفتحنيش يا مصبتي. الكلام اللي بتقوليه ده يا بت، والحكومة سايباهم ليه؟ بقولك ايه يا سنكيه، ابقي تعالي يا اختي اقعدي معايا شوية واحكيلي على الحاجات الغريبة دي. ها، تعالي قوليلي. وتاني مرة يا اختي ما تبصيش على البطيخة اليتيمة، ابقي يا اختي بصي على الحاجات اللي انت شايلاها، شيء وشويات. يلا من غير سلام. للفن عنوان. مساء الخير يا كريم، معلش يا حبيبي اتأخرت عليك، بس كان عندي شغل كتير جدا جدا. انا يا دوب ادخل اخد شاور وانام، تقريبا كمان مش هعرف اتسحر، هاكل اي حاجة قبل ما انام وخلاص. ماشي يا ملك، اوكي. انت نمتي؟ لا، هو في حاجة يا كريم؟ بصراحة انا كنت عايز اتكلم معاكي في موضوع مهم قوي، ما يحتملش اي تأخير. عارفة مواضيعك المهمة دي يا كريم. طب معلش يا حبيبي، ممكن نأجل الكلام في الموضوع ده لبكرة،
اصل انا بصراحة راجعة من الشغل تعبانة جدا جدا، ومش قادرة اسمع اي حاجة خالص. تسجيل في تسجيل لما دماغي باظت. ف معلش خليها بكرة. ماشي يا ملك. الو، ايوه مي، انت عامله ايه؟ كويسه؟ طيب يا ست، الحمد لله. يا دوب اتفرجت على المسلسل اللي انت قلت لي عليه، ده طلع جامد جدا. عشان بس تعرف ان انا ذوقي حلو، لما اقولك تتابع حاجة تعرف انها حلوة. صحيح، من مالك فيه؟ نايمة؟ طيب على العموم بقى يا سيدي، انا هفضل معاك لحد السحور، الصراحة مش جايلي نوم. رمضان في حارة عم جميل، اشترك في التمثيل نخبة من نجوم السوشيال ميديا، هنتعرف عليهم في آخر حلقة. رمضان في حارة عم جميل، فكرة وسيناريو وحوار رانيا حمدي. ما تنسوش الإعجاب بيفرق معانا كتير، وما تنسوش تشتركوا في القناة علشان يوصل لكم كل جديد، وعلشان كمان تشجعونا علشان نقدم لكم أفضل حاجة من للفن عنوان. قناة للفن عنوان، المتميز والجديد.